ندوزو دابا postulat numéro 5 اللي هي la réduction du paquet d'ondes. Donc si la masse de la grandeur, si la mesure de la grandeur physique A sur un état psi de t donne comme résultat la valeur propre à n, donc هاد البوستولي هي اللي غادي تقول لي فاش دير لا ميزور. مثلا عندك واحد بسي، هاد بسي افون لا ميزور، ابري لا ميزور ما كتبقاش بسي، كتجيك واحد بسي بريم، وهاد بسي بريم ما عندهاش نفس الاكسبرسيون ديال بسي، دونك غادي تبدل. اوكي، دونك هاد البوستولا هي اللي غادي تجاوبني على هاد السؤال، هي كي غادي تولي ليطا ديالك هنايا افون لا ميزور، افون، وهنايا ابري لا ميزور، حيت ليطا كتبدل. الا درت لا ميزور من بعد ديك ليطا غادي نلقى واحد ليطا واحد اخرى اللي هي غادي نشوفوا ليكسبرسيون ديالها. دونك كما قلت لكم هنايا فاش ندير لا ميزور بواحد لوبيراتور اللي هو ا على بسي دو تي avec la valeur propre هي ان، donc l'état du système immédiatement après la mesure et la projection normée ديال هذيك بسي. donc شنو هي بسي بريم؟ يعني l'état après la mesure هي la projection ديال بسي، وهاد لا بروجيكسيون غادي تكون نورمي، يعني نقسم على لا نورم. هنا واحد الغاسي نعاود نكتبها. دونك بسي بريم هي لا بروجيكسيون ديال بسي على غاسين ديال بسي بي ان بسي. دونك هذه هي ليطا après la mesure. Ok, donc on joue exemple sur le sous-espace associé à n. On joue exemple باش تعرفوا كي كنديرو نحسبوا l'état après la mesure. الا قال لي في الكيسيون حسب لي l'état après la mesure تعرف كي دير تحسبها. دونك عندي بسي دو تي، دونك هذه هي بسي دو تي ديالي، هذه هي l'état ديال السيستيم كامل. اوكي، دونك شنو قلنا الا بغيت نعرف لي ريزولتا دو ميزور. لي ريزولتا دو ميزور شنو هما؟ قلت لكم كتجول هاد لي فونكسيون دوند. شنو عندي هنا؟ عندي بسي واحد واحد، دونك كتكون عندي او واحد واحد، بسي واحد جوج يعني تكون عندي لينيرجي او واحد جوج، بسي جوج واحد هادي بحالها بحال او جوج واحد كيما قلت لكم حيت هادي بارتيكول دون بوتونسييل، والثالثه هي او جوج جوج. دونك هادو هما لي ريزولتا بوسيبل. دونك هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني كيقول لي البروبابيليتي. probabilité خصكم تعرفوها كما قلت لكم probabilité ديال او ان كتمشي للكوفيسيون اللي قدام بسي ان وكدير له او كاري تجيك هي 1 على 4. البروبابيليتي ديال او ان 2 اللي هي 2 فوا ديجينيري، شنو كدير؟ كدير جوج ديال ديجينيريسونس وكضربها في الكوفيسيون اللي قدام بسي ان 2 ولا بسي هنايا عندهم بجوج مختلفين. دونك انا غادي تحسب كل حاجه بوحدها باش هي نفس تعطينا نفس الريزولتا بيان سور. دونك هنايا بويسك عندهم الكوفيسيون مختلفين غتحسب هادي او كاري دير هادي او كاري ودير بلس الاخرى او كاري غتلقى نفس الريزولتا بيان سور. والبروبابيليتي باش تلقى او دو دو كتجي بسي دي دو كتشوف الكوفيسيون اللي هنايا وكدير له او كاري. اوكي متفاهمين في هادشي. ندوز دابا كيقول لي ليطا ابري لا ميزور. شنو هي ليطا ابري لا ميزور؟ يعني في الاول كان عندك بسي، فاش درتي لا ميزور غتولي لك بسي بريم. اوكي دابا نفترضوا دونك هنايا نفترضوا بان فاش حسبتي دونك سيبوزون كو لا ميزور دي سيستيم لقيتي او ان. فاش حسبتي هنايا فاش درتي لا ميزور انا نقول لكم هنايا بسي هذه هي بسي ديالي، درت لا ميزور ديال اش لقيتي كوم ريزولتا هي او ان، يعني لقيتي لينيرجي او ان. دونك شنو هي البي؟ شنو هو البروجيكتور تما؟ يكون هو بسي ان بسي ان، حيت لقيتي في لا ميزور لقيتي بسي ان. دونك شنو غادي دير؟ غدير بي على بسي توتال اللي هي بسي ان بسي ان على بسي توتال. دونك شنو غادي تجيك؟ هي ان دومي، حيت بسي ان فوا ان هي تعطيك ان دومي، تبقى لك هنا واحد بسي ان. دونك هذه هي بي على بسي. ولا بغيتي تحسب لا نورم، بغيتي تحسب لا نورم ديال بي على بسي، الا بغيتي تحسب هاد لا نورم هادي
شنو غادي تجيك؟ خلاص هنا بلا ما تحسبها تعطيك ديما هذا، حيت انت باغي تنورمي. اوكي انت باغي تنورمي دونك غتجيك ان دومي. الا درتي الغاسين ديال هادشي غاسين غتجيك ان دومي. باش علاش؟ حيت فاش تجيك بسي بريم ما خصهاش تعطيك شي كوفيسيون، خصها تعطيك بسي ان ان. هذا هي لا فونكسيون ابري لا ميزور. اوكي دونك هذه هي بسي بريم، يعني كتجيك ان دومي مقسومه. دونك لا نورم خصها تعطيك 100% ان دومي باش تختزل الكلمه هذه، حيت ما تنساش بان لي زيتا خصهم يكونوا نورمي. يعني الموديول ديال بسي بريم خصها تعطيك واحد. الا بغيت نحسب بسي بريم اللي هي بسي واحد شنو كنعرفوا على بسي واحد راه هي واحد. دونك راه بسي بريم حتى هي نورمي. اوكي يمكن لكم تحسبوا هاد الاخر تلقاوها هي واحد. يمكن لكم تحسبوا هاد فين هي هاد الغاسين ديال لا فالور موين ديال البروجيكتور. اوكي على ليطاب بسي. دونك كتحسب هاد الفالور موين. دونك انا راه عندك نوطاسيون فين هي هو السيلو، كدير غاسين ديال لا فالور موين ديال البروجيكتور، يعني هي غاسين ديال بسي توتال بي بسي. غتحسب هذا تلقاها هي واحد على جوج. اوكي دونك شنو كتلاحظوا هنايا فاش كندير لا ميزور؟ دونك فاش كندير لا ميزور دونك مثلا عندي هذه هي بسي، كانت عندي في بسي. الا لقيت درت لا ميزور لقيت مثلا او واحد كنعرفوا شكون اللي كيعطيني او واحد اللي كيعطيها لي هي الفيكتور بسي واحد. دونك بسي كتولي هي بسي واحد. اوكي دونك هذه افون لا ميزور وهذه ابري لا ميزور. علاش كنسميها ريدكسيون دو باكي دوند؟ حيت كانت عندي بسي في الاول شنو كان فيها بسي واحد بسي واحد جوج بسي جوج واحد وبسي جوج. هذا اللي كانت عندي في الاول، كان فيها هاد لي زيتا كاملين. ولكن فاش درت لا ميزور شنو ولا لي؟ بقات لي غير بسي واحد. يعني شنو وقعت ريدكسيون، يعني نقص الباكي. دابا هذا هو الباكي دوند ديالي في هادشي كامل. فاش درت لا ميزور لقيت غير فيكتور واحد، يعني وقع اون ريدكسيون. عليها كنسميها ريدكسيون دي باكي دوند. دونك هنايا دونك هكا كنحبط. الا لقيت مثلا درت لا ميزور ولقيت او جوج دونك شنو تعطيني ليطا ابري لا ميزور غتكون هي بسي جوج. وهكذا دواليك. دونك هانتوما دابا فهمتوا كديروا تحسبوا ليطا ابري لا ميزور. دونك تلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو